وجاي دبدب العشية بالبرويطة يسوق فيها قي كوراج للمقرف والمرطوب بالضربعية سيزو والطالوش كلش راه عواج، ما صابش لا ماكلة لا عشوية، ومرتو ولات خدمتها تفراج. قال لها وش بك يا مرا راكي عمية، راني نشوف في حالتك راهي تعواج، من جبت اليوم هذا البالية راني نتصبح غيب الماكياج. اروحي يا مرا واسمعي ليا، احنا يا رانا هنا وهو ماشي القزاج، واش يجيب باك لباها هي أبها طبيب ويفهم للعلاج، وانت يا باك العروبية عمره لا سكن في فيلاج، هو يجيب واحد انا وانت يا جبتي لي كرطي ملاني قيهراج، ملي قبل مسلوت في هذه الدنيا ياك حصلنا في النسا والوقت عواج. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة.